بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على سيدنا محمد خير الأنام. بعد اليوم جبت لكم وصفة كعكة بزوج بيضات برك. راح تديروا كعكة بنينة وبالمندرين ولا تشينا اللي عندكم في الدار، مليحة، عندها vitamine C ومليحة للزكام، وفي هذا الفصل مليحة. يلا نبدأ على بركة الله. عندنا زوج بيضات، كأس حليب، شوفوا غير شوية اللي نقصت منه، نص كاس سكر، نص كاس زيت، زيت نباتي، فرينة، قرصة ملح، زوج باكيات تاع فرينة خميرة كيميائية، والعصير bien sûr، شوية تاع العصير ليمون. هذوم هما المكونات نتاعها. نبدأ على بركة الله. نبدأ كسر زوج بيضات هذوم، واحدة، زوج. بسيطة جدا جدا ومليحة وبنينة وفيها فايدة بالبزاف. نخلط البيض، نزيد كاس حليب، نص كاس سكر، نص كاس زيت نباتي، قرصة ملح. نخلط الكل. هكذا نخلطهم مليح هكذا. بعد نزيد ندير الفرينة، نرمي الفرينة وانا نخلط، ماشي direct، حسب الفرينة كل واحد وكيفاه. كاين الفرينة اللي تحكم، كاين الفرينة اللي ما تشربش. نوع الفرينة اللي ديروها صافي، ما نديروش بالقيس، عينك هو ميزانك. هكذا نخلط الكل حتى يطيب كل شيء. هكذا بعد ما خلطت المكونات كاع، ندير مغرف بلا ما ننسى، مغرف تاع الخل، خل اللي عندكم مليح باش تكون طرية مليح. نزيد خميره كيميائية واحدة، ونزيد نرفد برك مغرفه صغيرة من هذه الكيس الثانية. هكذا نخلط. وانا كنت déjà وجدت plat وين ندير papier cuisson، درت ورق الطبخ. بلا ما ننسى قطرة تاع الليم هكا شوية برك. هاني وجدت plat وين نديرو، درت ورق الطبخ باش ما يلصقليش، دهنته شوية بزيت نباتي، وراح نستف عليه هذه كاع تشينا ولا المندرين اللي عندكم مليحة. نديرها في هذا، نسكب الخليط على هذه. هكذا، ونديرو يطيب على نار هادئة. بعد ما درتها طابت طيب، دوك نحيوها. وانا راني نوجد شوية تاع شربات اللي هي عبارة عن شوية قارص وشوية تاع jus تاع تشينا وربع مغارف كبار تاع السكر، ونحركهم باش نديروهم ان شاء الله دوك يطيب. بعد ما طاب نحيته من الفرن، قلبته على الجهة الاخرى، نحيت له ورق الطهي. هاوليك الشربات اللي كنت وجدته déjà، العصير تاع الليم والبرتقال راح نديرو، والسكر. نسكب نعسلو، كاين اللي يحب يعسلو واللي ما يحبش الحلو يديرو هكاك. والعسل لازم يكون بارد ماشي ساخن باش ما يشربش مليح وما توليناش. هاي لك دوك نقطع لكم تشوفوها هشيشه وخفيفة وبنينه ومليحه للدراري، الصباح يشربوا بها القهوة مليح. هاي لك خفيفة بالبزاف وبنينه. نهاية الفيديو، ما تنساوش جربوا الوصفة، ان شاء الله تنال اعجابكم، وما تنساونيش الاشتراك في القناة.